الزول دا مقران أفكرا قويني هدران الهدرا ياقي القبايلة سي قبايليين أحسن فالونسيان أحسن التمورث القبايل قول ما غاكو وقفو ويقول الجواهينو تمورثسنا إيها ساقيني أقلاغ لو 8 جانفي 2022 اكشامو سكواس نيرنا جديد الحساب لي كاثوليك ذا راد يحكو حسن الساقيني إي قادي تبعا هذا سنين يختن مارسك في اللون يون ذا عجب المقدرة وسيكون قدرة ذي نفرو خاطر دروسي قمي غوار الخبار زي اللي غيدين أنا كاسنك بابا 1400 واش كتابعا شراتي كالتقاط تخدم فيديو إيه الحب نون أحمل نون أساس دخل قولي هو مصندر خاص ياس إوا وداقيا 1400 واش مدن اكتب عن الهضور قوينو نغري ورا يتقارغ دايما أن هستوريان ونغري ورا ذا مكسا غدكرا ذا شي الصغران المحنان دونيث الغربة إثن مقارن ليكزيل عشاق ثموران نغنين مدن وبغي غيرها ولكن زي قاديك تفن تمورتني عندها دلول غاكني هي حتمن بلاد عايشة ضبراني كنسينا سليمان عزام غريب ضبراني الوحش والمحاني ولكن لا وول نظر بقراد ولكن يسلى ثالو في سلة عبز العباد ذيك ما كان كيذكرن بلا كيصوفا خام كيصوفا وكاديك كيصوفا كتدارتيك كيصوفا كتمورتيك قريح ولكن إيه غساقي تخميمينو داغني غادي يروح الورا والناط ورا زمران كادين يهدر راويوي يقول لنا كويس قد حبوسك شغل الحبوس ذي قاديك ساعة شرا دينين ذي قاديك السنة الفنون تموت قاديك السنن يشرا لنا الحاجة غصوانين الغشي الفنون تموت الفنون يدور الفنون الوضيات الخدمن تموت كنوقم الخدمن الحق إجا نتناكل الحبس هالساقيني ذا شورا ديني حسن فالونسيان إوا يسماس ذي يسماس إلا قبران يتمورت القبايل إقلان داخل تمورت القبايل المغاضينو صروح كورا جرس شقاع ويدي لان داخل تمورت القبايل والباقي ويدي لان الغربة ويدي لان برا تمورت القبايل وإذا كان يحسن دا شو تعيشن كتموران سي برانيين ماشي دايدان سندايا والباقي نيوارا الساقينة غادا وند الحقاق أديني غاد تسكدبا الكتوبات هما تقبل متان تمني غيرنا كرا قوينا ادي تحسسني دا دوريو ادي حوسم كرثني فهم شطوا خطر من انتيا كان روحيو لا تسوى انا تخميم غير هذورينو انتيا محسوبوش نفهم غير مليح يزمل الحال واش نفهم غير مليح ما قارغني توري بغي غاديني هي قادر يدي تحسن ريقي من شطوح هذا الطبلي تاقي هذا أي تحسين هذوري أستدفغ باللي غادي يخمم مليح باللي ما يفدا شي تقارغ ناغو داش وقيلا ساغد هذور وساينا لك لساسك يمكن غير خواري التي تبان وفهم غير هذوري ودا شي تقارغ ونفهم غير
هي أساكي غاد سكيدبغ أدينيغ سداسة ليدات سداسة الوقت نقارناس ليدات سروميس لا دات الفلانية لا دات الفلانية بغي غاد الزرع هادي السينة سنات جرب هكاكي سنات زريغ العقلية ينو هاكني خمغ هاكني كي زريغ فاهمك شطوح أمكي ثلاثة لوفت أما كاينش في غاستي شطوح مثل لا يوتي ثلاثة ثلاثة تشفي غيرها مي بغي غا تسافر تيقيت زريغ ولا تسينا ثلاثة لا داتني أنيتا أما تسافر تيقيت شفيغ أقبل 1830 أقبل 1830 الزرب بلي تموت القبايل أمكي تلا تزري القبايل أخذ السين غاد ما ينوتا دارتيو الماء أندلولا تيقيسنا تزرين ودوار يشلان العرش قال العرش الدوار قال العرش شلاضن تزرين العرشي وشلاضن سنختن تاكويتي وتيوت أخي غادو كان يتشفيق أقفوينو أروان تروح على السوق النو زقفو خطر قوسلنين عمر السوق قوقفو زيتني بغير بلي غزرق أمكي تلا تموت القبايل تداتي قولما نختموت القبايل كويس نغدواري وشلاضنا كويس أمكي لان أقبل أدوضن إيرومين نديش 1830 أقبل مي ساقي وزري غار وزمير غاديني غشما مثل سي سنات سينا شفي غاز شطوح شفي غاز أقبل 1954 شفي غديتا دارتي وقول ما إلا قديتا من سقسيتي قادي لنا كذا عمري قادي لنا كاك 80 من كي يقادي لنا نيجي شطوح 80 83 85 81 80 دا ساون الشفان شطوح إوا قبل 54 قرختي دايما قلي فيديوينو زمر ما لاني قاعد يحكون يالون مكاد يحكون أقبل 54 شفي غادي تدارتي وقول ما زنتسي ذي الجنة يقلان الزكس العبادي السام كيما يحملنا كيما يوسان ميم ترفقا الدريا نكي كره دام كسا كرهد وروح على الجامعة تقرا ولاش ليكول ولاش الجامعة وكشي ما على الجامعة تقرا القرآن غرا ولاش الشيخ نساو الشيخ يتسادانان لا نورش يعني روح نقرا شطوح القرآن من كيني بابا ترحم ربي ويفكي ورا القرايه خاطر ولاش كان يما نيضين راه يكسن كي غتغرا دونك وغري غرا ولكن وقت تربي الدريات تسوي حسني الراشم مشطوحان تدافك كما تربي ماشي يما كانت باباك هاكي ربي تدافك كما تربي إلا قد تغضى والي إلا قد تستحيط إلا قد أتيني زيزين إلا قد نغلان تموران تودرينا لو وان دقان دادان إلا وان دنقارن كوني غوانا نقار زيزين سي مرابزنا كيا تودرين مرابزنا كويس محسوب قارن زيزين سي راه وان دقارن دادان لا نقارن دادان الزيزين مقدرة نتقدر وين مقرن قال العسلامة صباح الخير وزميران لو كنت تقيم دوس قارضة العسلامة صباح الخير وين مقرن وين قاعدنا كيف كيصرف يخاكي وثاي إذا قد تولنا شطوح تدار كامل التربية الدرية سينا نكرغواري ولاش تفوك إيه يلحق 54 يلحق 54 1962 قلب الدونيس توران كي غرغواري غيميد شبي غير قبل 54 ذك 54 1962 زينون ثمن دارا وزميرا لا سيني زواقي دالمانين زواقي شلانا زواقي تمورني القبائل قلب الدونيس كلش يبدل لا تسناس الحوايج زمر ما تفهم يلتا دارت قبل 54 تودرين القبايلة كويس ولاش أخا ميكسعان أمان الزاخل كخام سلا روبيني غير لا أوتيو
تروحونا كورسالة سيدي ولات الريف تودرين هاد روحن سيدي ذن قوامان نغتيب تسيين قوامان نغا فيدون قوامان هاد روحن هاد شارنا فيدون نغا تشارنا يديد اسيدا وين ساخن اتسادا من شويت قوامان بلا سيرد بلا خمن الماكلة بلا كلش ولاش ويك ساعان روفيني قوامان يتيون قوامان زداخل قخام ولاش تدات وقاس درا قبل 54 ميم سالو في تيسنات لاقي غاتيديني خاص إلا شطوح كوين يخسر الزكسمي ولاش كوين يخسر الدنيا ولاش أخام ولاش أخام كتودرين تموت القبايلة كويس إكسعان البيت الماء داخل قخام أنو يا سمان أمتى خدام إرقازن تروح ناري غزران مسخن ديالنا غزران خرام ديالنا بنيني هاوالك نيلق خاطر أول شي ناس نضيو نروح أتخراب تروحو ناري خزران أروان ديال الغذا هادي سرس ديالنا السلعة ينس الخالات أمتى خدمان تصبون تاري داينين هاد شويرت السرس السلعة ديالنا ومن بعد شويرت هادي خلطت الغبارني المال أنا وين ناري غوزيين سورة وغانا كوي خامن سا روبينياس الهدوش سا كوزينت البيت الماء الشازدو زايفين يرنا سموتو سعرمان خوص قوامان تموت يحمان الافريكانتيان خوص قوامان أنا ناس يلا خامي توزيع شحال اللي ترس قوامان توزيع يونو خامك إيواس هذا في ثورة الجيران قوامان تولي مرة دياوز سورتي مرة دياوز الموت جوان جويان أوت سبتمبر أكتوبر زنفدون ولا شمان ميم ثورة الشتوى ولا شمان لا تودرين أرما سلت أيام 4 أيام شكون كانت ترحني ومان نغاد غادي نديركم أخطر قبل 54 ولاش البيت المزاخ خامن ولاش الروبينيات قوامان مما كني مرة دياوضو نفذو ولا تودرين يتخصن شطوح قوامان زمر غد أديني كسويحتني خاطر ساغ يسمى جوجنا الجاقنا توغليس كيما قانا كي أتوغليس كسمعونا كينا سيدي يحيى شميني روحت الجويني غلنا كل وساينا راطاس قوامان فاش يخدم قازن الفيور لان تدري قازن الفيور هاد سالين شطو قوامان ساقيني أمك يتبدل دونيس شكا ساعة دونيس قبل 54 دونيس كمي كوماسي 54 مي 62 سقلب دونيس سقلب زينو فرو تبدل 100%. كرا إلا ندير حاجة تبدل من 62 أرمي 2019 le 16 février 2019 أقلا ختورا نتسدو 4 سنين هيا واقيلا أنا نتسدو 3 سنين قريب 3 سنين تورا 16 فيفري كيزاتنا صافي 3 سنين هذا عند الحاجة يتوفدن مليح حتى الإمكان عند لان بارتيني بوليتيك أمشي لنا دلامان اللي قرختي دايما قليبة ديونيا 16 فيفري 2019 يقول دلني الغاشي اللينت مزوغن اللين سنن سيجين قرختي دايما لكلاشنيكوف سيجين لكلاشنيكوف سيجين المترايات المدفع أشاطر مية تاني دايما كتعسى تعثر الدنيا ضوى دارت الدنيا ضوى دارت الدنيا ومتى ديس بحق الجابون ديس بحق الأمريكا ديس بحق الأوروبا ديس بحق وياها هي لمني خاطر لمن إلا قليلي
لامان، ولكن لامان إذا قاسو كونترول، إذا قاس تحسبض أك خدمة أك فكر لامان أكمنغ، ولكن إذا قد حسب سرومي تقارناس لي بون كونت في لي بون زامي، إشكال تمحسب وقتيمك دايما وتيدي وارو سيكنا وتيدي وارو الشك، أما ديك ماك، أما دا عميك، أما مستدارتيك، بالك وزميضار وإذا قرا تحسبض مما يلاق باباك ناغ يماك كي ديورون، وإذا قرات نتحسبض مما لا لو الزمر نتحسبض وتباقي كماك ناغ ميس قدروميك، ميس تدارتيك، ميس دوارك، ميس ديبارتماينك، ميس تمورتيك تمورت كامل ركن الشركن يلاق المحاسبات. سيني دي تكلامان شكال سيدي المحاسبات يتسيلي الصح ساكن القرار دايما. إيه الثالوفت كواني ديان الصباح كسلت سنين ياكي ثورا كميا إديلا لي 16 فيفريي 2019 التي تقرر دايما لل 16 مهدا كنا ربي غير القبايل أتي قبايلية ألا الغريضة يقاد قان 22 وإلا قرا غنسكي ديفس أفايني تعدينا فين ديلولن ثورا يالي ونزقنا يسعى أسي في ديلود ويزمير هذا يوقم السنيضنين ومن بعد الشهر كان شهرين يوقم السنيضني في ديلود دايما السني في ديلود لكن أريت غيمان قلك واغطيس هي للساج فيفرياكي أكون يهضو ربي القبايل نغاتي قبايليين نغا كرا كوين يدي يهضر نقلي فيديوهاكي نقلي تلفزيون نقويا وإذا قرأت تدرم ل22 ذو الصح إلا ال22 ياكي ميرمي 8 ومن بعد أرمي دروندينا للساز ماشي ديال الساز يروحنا ل22 ل22 يدي يروحنا للساز. هدا في تقارغ دايما نهدر دايما تميرت تجميل تمقران يرقازن ذي الخالات نخرطة اسم بيع غدا نوق مازال خطر إذا قد أنظرت باللي تقويغد المعنى تقويغد العجب الحاجة تمقران ل 16 فيفري 2019 ذي في ثورة إذا قاغ تقويغد توس الحاجة تقويد ثاقي ديجا تقويغد الحاجة اللي علي باللي أتروح تمورت القبايل باللي أتيدي مانيس أتيدي انديبوندون يانا غتخدم الدولة الحق خطر إذا كان عقلت راقدا غنتدوك 60 سنة ياكي جميد روحني شبحاني الدنيا كني مي كوماسي على فيديو ني غدا مرتفع قد شفوخ هذه السينة غمثلان القبايل توزرين القبايل تقبايليين قبل 1830 211 غارة غنتا حكيغد فتدارتي ودو دواري ومثي قلا أقبل 54 كمي كوماسي 54 62 8 سنين الكرة نزرات دا شي كثران إكس 62 راسا أقدر تورا نكوماسي 60 سنة ياكي 60 سنة قميلا إما النغ سيقا كويس إلا قنصر أمكن إيه أدو غلق شطوح الفير 54 54 غالمي 62 غالمي 57 6 سنين الحوس النغض غنشورنا شورا دي زايريين سارونا أين دين كسوحني رقولين ورقولنا راه متورا كتمنا البحر ديالك تسفلو كان كتمشطوط متازن كسوحني رقولين لانت اللي زعما لانت الموافر هني دي تاوين يونس نقارو تروحو دارا خمنا كاكي على
كسبحني وزرا غنوي غنانا كاين الشيخ الحسناوي أبريد قبالة على ميزون بلونش كسبحني دي غنايون الغنا يناس الجزائر تتهول مكل وين دا يهمل أبريد قبالة على ميزون بلونش تاقي الغنان الشيخ الحسناوي أتيرحم ربي روي دعوة والخوف وراحو وقعت 55 56 القرا لعبات رولا على ميزون بلونش لا ميزون بلونش الوقت مقارنة كاكي تورا ليروبور الجزائر وين موق من هاك اسمي زلينا وين مقارنة رومين لا ميزون بلونش إيه كسواحني لاغن تشورني الحبوس دي زايرين الكثرة غارقولين داغني غارزاقر فرنسا روحن 6 سنين 54 55 56 6 سنين إيشورا أقلاق داغنك 3 سنين قمت كوماسيت 2019 أثني الحبوس داغني تشورن دي القباين شورتو القباين شور ذرة والنقض القبايل أمكان الصوت يجي دير قدن هيان قالني ما نسكش في الوقت انت مش تحط تمتساسن البحر لا تجارن كان كيما نسنسي فاسنسن باللي تزقى ناس بليون نغر ارطليان نغر اسموثن فرنسي بعديد تروحون ديريكتر سبليون اسطليان لا غريس خاطر نيزا لا ميديتيراني المحسوبة سيدي سيدي تورا مقرمنت 54 رمي 57 خوف تورا داغنا ثان خوفين دين 3 سنين هايدي كمي كوماسيون 2019 يونيوز ميرد يهضر أدر في الدرابو هكا وين الحبس أتدم التليفون هكا وين الحبس الموت قريت 3 سنين 54 رمي 57 200 الكفار ديرو 100 يبرانيين ميثاقية 2019 أقلاق 2022 6 سنين داغنيا ماشي دي رومين ماشي لي زيطاليان ماشي اسبانيول ماشي لي زاميريكان وين ميقارن الجزائريين هاكا هاديك ما تنعقلها إيه تورا داش راه دينيغ اش دينيغ الساقي لاقا دينيغ بلي أضعقضغ إلا دياسبورا إلا نكبرا القبايل أتي قبايلين يلان كبرا تموت القبايل يقلان قل أمريكا كندا قل أوروبا ذاكي قل أوروبا كيهم في حاجة تديني غاك تمورا الأوروبا كي ثاقي مقالنا كالأوروب أرنويز لانجليتير خاطر لانجليتير تورا وستيكي ورا قل أوروب هي وكون يهضر ربي ولو كل سنة خمس الحاجة مكرادة نصفغط الراو النق الحبوس وإذا كان يقسنا كان دا شرق من تموت أمكارا تبنوني قلانق الحبوس عينيا يا ناس نقوس ميكش من الحبوس ورا يقضاو حرك ولاش تورا لي مارشنيا نقوس الجماعة ناخذ واسن السبت ناخذ ثلاثة وكان يقادني يزر أنا كان دا شاديني قادني دير دارنا كني أثني قتلنا شنو يخم فيها نشيسون قبل الناس اللي نسن إلا قنا بسكر قبريد مكان خمت أكون يهضر بيا زي فيها وصلي غير مكان ديني غا كنت أجوف تاقي زناي في الله نقوى غيني ما كانش تاقي قلان 54 مي 62 ما كانش تاقي قلان القبايل كتموراتي برونين كندا قل أمريكا قل أوروب قلان كتسويح ثانية ولاش أطاس ميسونا أقلاق ذاكي كتمورتون فرنسا كان وقيلا القبايل كان عدا بالك قدو مليون القبايل 6 مليون القبايل قلنا داك مارسي أرما دونكيرك أنفتوري كندا أنفي الإيطاليا أنفي الألمان أنفي إسبانيول ويوم زمير صرا نورغانيزيت ستركتوريت خاطر organiser, structurer, revendiquer.
أننا السكرة قوينا ما استيقي ما استاقي سورتو ثاقي خارقتي دايما إذا كرا قواندا ثلاث قبايلي كرا قواندا لو قبايلي أدي وخمسة كي وموا فوق رويس مما ديدين قربا خمسة غنجمع القاوانا قوينا تيكلتا يدي كرا الجماع إذا قدين تا les associations, les partis politiques, les syndicats, يشكريدين كحديمو كان كحد خامنا كحد الناس لا راسمبلي قبل كوماسين هضرا إلا قد سوفغان تيجي هاد سوفغان تيجي بلي غالبانن باش يهضر خاطر تاكيني يكفى فلاس الهضر ولا قرايونا ديالها تاكي إلا عدم تمورث القبايل يسرى سيدي تمورث القبايل إيماني سون ديبوندون يعني غير كستاغبال القبايل إلا يقارنا رضا عقليها تيكيغ الفيرمانية مقران إلا قد تمن بلي وتوقع مثلا بالسيف اللون بلي غتحتمي ويتمثل نون أرما نضعف ونزمير هذا وضن 8 سنين خاطر كني هاك التورا 3 سنين 54 أرمي 57 نخدم كيتشون الحبوس مكيروين اللعبة مكايا مش كمل أرمي 8 سنين خاطر شوي تكمل أرمي 8 سنين ألو كان 54 توتسويت ديالنا كنتو كيناريو في الجهة غاريونو بريدة في البلد تيقو تسغيما ورا 8 سنين القراني من زمر ما تزرم بلي غاسكواسنا 54 ني 80% جزائريين القبايل يقارن بلي هو زميران صوفا فرنسا أرمي كود عما تسدو يرنا قد يوتسواه ذا الدرع إلا وجنوي تكسن أجنوي تكسن شلوغم تكسن شو فينا الغاشي قدمنا نزارني الغاشي قدمنا نزارني الغاشي أبقى دران شما الدخان وغنلعبة تريدين جوجي الجان فرنسا غتريد الجان لا فلان كسويعتني وين مقارن الجيش الوطني كسويعني تريدين لعبات أرور قلتو غانت إبي إي زورا زاغني وقعتن تموت وتعتن تموت القبايل باللي غاتسيد انديبوندون زويدي بغانا كان غاتسيدن أرمد حسيم سعود أرمد وين قرنا كل فيرمي قلتهم قرنتهم كنتي وتسكير قواش ما يلي وين سمورتيس أقبايلي سمورتي مانيس أشاوي سمورتي مانيس أمزافي سمورتي مانيس أترقس سمورتي مانيس وين يقرانا كني مانيس العرب سمورتي مانيس باللي غنونا باللي غتشكلنا أزينين الغاشية محملنا كنملان إلا قيال يلا ريجون غتسيدي تمورتي مانيس ثورة داش الطلب غنتي تمور القبيلة تاني بان أقلا غيبان لا درسنا لا درس تمور القبيل يسير سرسا فوق روي واتسدوك المدينة دعب هذاك كون يزرى من الكفار ومن سن أسان وين دا قبيلي سالا دريسيني تسوي عينانيا ما تشرمنا انك داود لا كارتي دونتيتي هذا دا قبيلي إلا قد بانت لي ريجون يرني ومن بعد قسمت كوماسيون le 16 février 2019 تفرن 10 مليون الغاشي أما العاصمة أما كتيزي وزون أما الجزائر يال تمدين تفرن 10 مليون إلا ويخزرن وسيارة خزور نو زران بلي غتخدمن الحاجة أكن مليون واحد ولكن إلا وين هكدي وين ذا شاوي وين ذا ضمزافيا وين ذا تركي وين إيفان قد الهدرام هادشي كيف ودي قراري ونكشي الضعرف ذا شاوي واللي غرا ذا شاوي واللي غرا ضمزافيا واللي غرا ذا تركي واللي غرا ضعرف ذا قبايلي الشاوي دي قيم ذا شاوي غمزافيا دي قيم ضمزافيا التركي دي قيم ذا تركي عرب دي قيم ذا عرب يالي والسجاد إما ربني خمن يالي ونا دايزا الخامس أتيلي المحبة أتيلي ودير فدوى جونورين الخوات إيه ترى القبايلي غلطن قلادريس يا وغالسدار ذا وغالسدار ذا وغالسدا كلمة لما ترفدم تيجي وبعد زمر ما تخلم البارتيين بوليتيك الحصون البارتيين يتوخدمن 89 ذا سون
1989 قسمي قلنا وين مي قامت ميلتي بارتيسم نسوي لا راه ميلتي بارتيسم ذي الكتب جميل لون بارتي بوليتيك مناسني اسماون كتربانا فرسان زانا كويس سورا ولا شكرو بارتي صحات سورا إذا قد عاوز نكوي اسماون أمو بارتي نيجي اللي غاكنيا شحال سنة 41 سنة غير اللي غدير مو بارتي وما قال الفرو دي فور سوسياليست 41 سنة غير اللي غدينا واحد شهرين يقمد ديميسيونير تفوق فرا ويني ما قال لك اللي سيدي داغن الشيف نسوي عنده لكن تمطوطني داغني 40 سنة ياكي دايما يقروا بارتينس وما قال بيتي بارتي خداما أتان 40 سنة هنا قريب 50 سنة ياكي زنساتي الشاف وزمايو سيدي قدا إذا قساوي الكلاشنيكوف بلا سنغضا فوق كرسيني بلا تصوب تمطوط ديالنا السانديكا زاغنتسان ويدا كتورا يونوري ساكن مع تورا ذا شكي داقنا الضرون خرقوان ديالنا دايري دا قد عايوزان يسماوني بارتينات أدا عايوزان كلشي دا جديد خاطر شوريدنا كان للسيس فيفريي 2019 يروي غاكو الدعوة تشويت نوكس تركمل تنفذد يكفى الأمان يكوماسي الصح سورتو سيدي غيك خدمي كلشي سيدي على تناديت شراي لاند الحاجة بنادم لعبة كويس أما كان سعدات كسكانيار ولاش قبيلي وقيلة ولاش قبيلي ونسينا يشيل معنا كسكانيار هي لي 16 فيفري 2019 باسكانيار إدي عدان أفل غشيم تمورت القبيلة كنمثلا ناغل في أرمانيا تمقران دوك مي قارنا كالجزائر هاكو اسكانيار إدي عدان فلاس داغن توسمي فارا تورا روحنا كلخن وادي كلخوا وادي كلخوا كلشي بان سكانيار دونك لامان شوا شاد يوغال لامانيا سويني دنيا كنتو راه حساب سمرايدي المحاسبات اد يوغال لامانيا مي لاماني تدو دايما المحاسبات ماشي غتما كان يونا تحبس المحاسبات إذا قد تسيري دايما ومن بعد تزيدي لامان إيه الساقيا غمغارة دينيا أقليو درد سداسة ليدا تاينيا أما ارتفعتي نوزري غارو زمير غارة دينيا كرا ناكرا قوا قبل 1830 أمكي ثلاث مور القبايل أمكي لا تودرين أمكايا مي شفيغت شيطوح إوا قبل 54 أقبل 1954 أقبل 54 خاطر البرومي نوفمبر 54 قرغتي دايما قلي فيديوينو ساعة 13 سنة قد عمري دونك شفيغت شيطوح وقبو تسويقة وسلاين تسويعين انتظرم قلي فيديوينو نغدي لك أشحال سكرت لا تدرينو دواري ويسنا غدا عن شيطوح أما ذا الشلاضن أما ذا سيدي عمر ناض فتحون ناض فلذن ناض مقدم ناغدي غير قمسد ديجا ذا سنباياغي ودواري وشلاضنا ساقين هذا سنين يغتن ميرت يوقفو ينو غا السوق غتروحو يوقفو الباياغ صحاب وقفو هي سالوف تبدل عطاسي دي قارن وفهم راش قدرو نتا كلشي مفهوم كلشي توفهم سكانياري ليلا تورا ذا سميها سكانيا خاطر قرغتي دايما ان كلاشنيكوف لا سو غا سكانيار نكاس بها ربي كلش كرايلان الزاخل من بنادم الزاخل يساكويت سكانيار سكانايتي إذا غنت يفيسني روح الشيفاني قوغينا كني في القبايل تقبايليين 1990 ناق 62 أرا ساق ناق 60 سنة تغلنا لنفنيك سنة سيقننتن عرنا سورة ساقيني غيداق القبايل تمورت القبايل قارختي دا شحال سكرت ما تبغى ما ديجو سكان يا راجل عريس يبين كلشي دي خمس صح القبايلة قبايليين إذا غنحبست
القراية يا صغار كان راونا اللغة يا صغار كان إلا قد نحبس توراه إلا قد تعقلم ديجا ثمور القبيلة سان أغابيزي هكا 90%. نيختي دا شحال سيكلت أيو كان ماشي المولود مع عمري غاتي يرحم ربي الباب ريال 80 سيدا قصة وتفضلك وقبيليك السنة ديني غاوات قبيلي دوك أخوياش تسمحها إيه لقا غاد قبايلة قبيليين إما لا سكر ما تظلم قد يتظلم ضريع 95% القبائل تظلم أرشا قراين ونارس مقبرصة أروان دين طلع مولود معمري في حدا ترمى قراين وين روان سادي شرقة كنيتوش إنكي وين دينا لحسن أجيا أمكسا لحسن إستوريك ورنغري إيه أخميوي ذي فيها إذا فاكا يلتكلت أرزاق الشو في أرجاز الناظر خدت ناقل نقل الحوس إذا قاغا نفسكر وقبريد مكاتني دن الصفات إزمر غدا نغوان نظنين باللي غاديين يغفيف لونديبوندونس تمور في القبايل إذا قاغا ندي منا النفسي منا مليح مليح أنساغدي السو منا أنو الناس ثمورت مور القبيلة نفنو ساكن وخم أنخدمت الدولة الحق سكريق قويق الدنيا كاكيا سلامان دي المحاسبات دي تساوي اللامان إيه الساقي ذا شارع دارنو أتشجاع السلامي يوراو تدارتيو الماء أكن ملان أقشيش تقشيش أرقص تمطوط أمغارت أمغارت إزوراريس يغزرانيس أكن ملان أتشكر غضاغني أدوارينو أدوار شلاضن إزوقبو أسنيني غوكلان بيرث إسورتو قسمي دنا كاقيليا نختي ديما كوماسيا نكا بابا 1400 واش كيتابعن تشكر تخمض لا فيديو كيتابعن حق ربي وتقلا وتسلم تقلا دايما أرغورا ما كنت ذراويو ساعة 5 وراويو دروا 1400 واش كينيا أحسبها سيدي عجب القدر يكون قدرة أنا ما كنت دراويو تمنيغ ربي تمنيغ ألو كان أكون زرقاك الذاتية وندفكا صمصلوط أو ندير أخي ماتو من ما كويني تسكدبغ كصوريقينينو لي فيديوينو ماتو من ما كل كتوباتيو خاطر ولكن نيغ كان إشكي صبغك قال باري لاني قد يعقلني غسن كرقونا يدينينا هذا أحسن زرير لي فيديو قرقصن ثم ذاك العجوبات اللي كتبتني وليش ويدينا ذا الكتب ناني داكنو منيك أمكي تبغى ما تسكدبغ وتمرة الزرب وكيما قان الزرب أما كتزرب ديون تخمض الصور وزمير هادي في الصور شكرا تقام لابد نومنيك خاصك تسكدبغ كتشي ماني يكون بعد تشكاك شمضات خمتيك نغرو مطرحة كتصل ومني كوي أنا كتكتبت أزكاني هاد كرة تهدر الصح ولكن احسب يا ربي تبان ووالن وزم إما راه يهدر يون زمر تعقلض ما تهدر الكتب نهدر الصح إيه هذا ونديني سيدي عجب المقدرة يكون قدرة يقد يتبعن دايما يتغيمن زاد طريقتي ورما فوق غد هدور
وزري غرام كرا ونتبايع هذا نغضى غني ميمي قادو ينطلع يرى إكرا قويني لان دا قبيلي إكرا قويني إهدران تاقيني أسيني أختن ميرت يقاد يقروحهم بوعدا شيطو هذا سنيني يوا كون يهضو ربي وغاس دا العجيب نقرا كاكين كون يغورنا نقرا العجيب المال قزرار شكاد يحضرون بزاف كان دين المال هاد بنون الصورة كاكاس دورا المال قاد يزقارن نغدا معيز نغدا غلمين أمكساد الناس سيق جانيس سيضاني كساع ما يسعى يوان ناقصين هادي اللي دين قرص وقيد عجيب المال إيه هاديني غير قبايل قبايليين يبغانا ديدين نثنادو وهراني ناخدو عنا فيدو قسمتيني دو بسكري ومبسكرانا نورقلا ستيفاسيني زي ثمان ساخاتي وغلدات مورتي كانت مور القبايل جالي ونادي تمورتيس وهراني تمورتيس قوهران بسكري وتمورتيس الصحراء الصحراء قسمتيني تمورتيس قسمتينا عنا يشاويين جالي ونس مورتيس وكنيس على المليح مليح سمراني ليا لونس وخميس أدغني العجب المحبة داين نفرو صحاب الفيرما ني ثم قرانتي مي قرا كاين فيرما ثم قرانتي مي كسوي حتى القبيلة قبيلي هي وغلط طريق الحساب وغلط الدراجي بلي وتغيمر في اللغة قرات من سنين بلي غاد نويت لونديبوندونس سيدي تمور القبيلة انديبوندونس وغاش داكا كينيا إما راني لي 100% 100% أوكستيكيا الشهرة هادي فاكوانش تاكيا الشهرة ديالي كلش دايرنا البوليس دايرنا الجدرمي دايرنا البريفي دايرنا البريزيدان دايرنا لي مينيست دايرنا لاسامبلي ناسيونال دايرنا كلشي ديالي دايرنا 100% ويونور دي تروح بالله قد يهضر المرادية ولاش المرادية ناقصة تيليك في ناقل تيزيوزون ناقل بويرة ناقل تيليك قبون كنا كان ناقل ولا فيديو نغدا ولا كيا نتمنى يا ربي إما أني دي انديبوندون تمور القبائل تيلي العاصمة لا كابيتال تمور القبائل تيليك قبو ثلاثين بغا شكر غيماني بلي عقبوها خاطر ويني إلا سو بريفيكتورنا ذاقبو إلا سو بريفيكتورينو بلي وزمير غير تشكر سيدي عيشنا القصر ناقص زمالت ناقص عزوقن روحو دارو قبوينو دوارينو حملا مزوارو دي شلاضنا مقدمنا مليحنا تفتحونا السيد عمر في الزين يغير قمسن ويكو دواري شلاضن تدارتي تمزوارو دلما ولا يلوني إلا هو الناس قالنا كان يلوني كاتي مهندس إيه هادو تقبيلي صنع إلا كان مع النار بعد وين يظن ديال الجيران الجيران ريدين تفوق فران الدبلوماسية الكوميرس الخدمة هادي أني سينت اللغة قبيلي سين اللغة قسمتيني إما راه يروح تمور القبيلة قد سينت اللغة تمور القبيلة سين روح تمور القبيلة إيه شراو الدنيا غساكي إلا قاخ ساكي ولا شكناك أجي قال القبيلي لانك برا تمورت يقول لانك برا ياو ان سورغانيزيت ان ستركتوريت ان عقضت ذاك خاطر قدا مازال نزمر نمانيفيستي نزمر نجمع نزمر نعقض تمورانيين بروكسل جنيف على سويسرا على ناسيونز اوني نزمر ما ستركتوريت اورغانيزي أغوفونديكي من بعد هاد النينير دا شي قرحان دا شي غيضرن
أدن صفغت الراو النغي اللانق الحبوس زاخل تمورث القبايل يرنا زمر غادا ونتقرا وإذا قرأت غلطم 80% ينحبس اللانق زاخل الحبوس تمورث أكن مثلا في أرمانيا في القرآن الكثرة 80% القبايل شور يعني نوقي تد ندوق سوا ويعني شور اللي نوقد ندوقس ماشي ذاك راه يكره غنكي أقسمتيني نغا بسكري ونغا صحراوي نغا ترقي ونغا أشاوي جامي كرهتن مي اللي ونادي يقيم بخاميس تشكي دي يماك أكويا باب ويما يزلق خاميس كتشي خاميس إذا تكره دي يماك أتان خاميس أتان خاميس كتشي التاكي قلاني هي تمورث القبايل أتيلي تمورث الزات يشاويني الزات قمزابيني الزات قواويك نقراني ما نسند عرفن الزات يترقيني زخام زايا راه قلان وليش كرا قوانيرنين القرانا قوايا ولاش يالي ونس وخامس يالي ونس تيليسس يالي وناس هاد يوغال وكاليس النيكس داواس ولاش القبائل كنا هضو ربي أكويتد أمي ديال قبرا أمي ديال نزاقت إيكا ديال نزاق حقربت وغادا سنتادمت شو غاد تادمت فلاسن وليش مكاد ندخل سيري مليح راد يروح باللي غاسنا عيون حاشا نكون إلا أنا كقبرا يقلان قبرا يتمورث القبايل قدا نتعيش أكيني البحور وكندا وكلاميريك وينظن الأوروب أخدا ذنكولي غيقلاقن أد نروح باللي غتنعوز أما كنت يمسي كرن زاخل القخام ماشي زيقا ديال زاخل القخام راه يكرن أنا مكرسن زيقا ديال قبرا راه يروحنا تسنسن باللي هاد السفغان قال نيك توحبس لكن مستنية يجي نكون سيقادا قيل لنا كقبرا إذن كنا راه روحنا دا السفغط ويزي لنا قد الحبس ميم ويزون لا راه قد الحبس هني قد الحبس وزمير هذا نتقن ويزون لي ورا الزخل خمني الحبس هني قبرا لا قد الحبس ذي فيها لي جنة ألا طقارني ما نسنا البحور تروحون كتفلوقين تمتاثن إيه وقيلا غطاس يقمد هدرو يمكن عدنا 40 دقيقة كيا وخصي غير دافع أدميد غطاس ريقي مزات بلاك ثاقيا زاد طبلي ثاقيا أيدي تحس إوا يقد قارغا كاكا كويس أون ديني غتان مياث ما إلا ويقد طالن أرمات فوك ويسند غاتي كام كالات بيعا يانا ني غاوند نكي ديه الدارنا كاكينيا التي سوى عند قرغ داش تقرغ كورو مينا وفهم غير من الهضوري وداش تقرغ نغم لاني قاديتني فاهمن أمن كم كيتمني غاك نفهم غتن دا شو يقلان زدخلو كشكوشي وزدخلو عبوضيو زدخلو عبوضيو فاهم غتن مي مرات تفغن سيدي غاسن أما كنو فاهم غير اش تقرغ إيه ولكن زري غي ماني ذاك الشطوح يا حرجة سورف سيداني نون عفوسية ما ظن ما دكرا الحاجة ما إلا ود قرحة عفوسية إنت سمغارة قياثان وقيلا ما كنيش شرك واضيس إيه ودينيا سنمير أرسي كرتن إن شاء الله.